يا الله، السلام عليكم شباب. شباب، وصلتني اليوم ببغاوات حلوة وأليفة وناطقة full ألافة. شباب، هذا واحد Amazon orange، هذا full أليف، بي كلام، بي بابا، بي ماما، بي كوكو، بي حبيبي، يبوس ويقول الله، يدق ويقول منو، يهلهل، يرقص، يلعب ويا الأطفال، يحب الأطفال جدا. full ألافة، تخلي ايدك بحلقة ما يعضك، ايدك تخليها داخل حلقة ما يعضك. طير الشيلة مثل الدجاجة. هذا سعره 550,000، هذا سعره 550,000. وهسه راح اصور لكم الدرة واحكي لكم تفاصيله. منو هذا؟ واحد شباب، وهذا درة رصاصي، ألافة full. راسك حبيبي، يصعد وينزل نظامي. اصعد بابا، اصعد حبيبي. طير ما بي اي عيب شباب، شوفوا طير ما بس هو الطير وهو صغير رجله انكسرت ورجعت اللحمت، بس ما مبين لا على وقفته ولا على مشيته ولا على اي شي بيه. بس هاي للامانة اقول لكم اياها، هاي للامانة استوى بادي يقول حبيبي وكوكو. عمره 6 شهور، سعره 250,000. وإن شاء الله راح أخلي لكم قنواتي، القناة الكبيرة وقنوات البقية، بالوصف مال هذا الفيديو. أتمنى تشتركون بيها وتفعلون الجرس حتى نظل على تواصل ونشارككم شي يجينا إن شاء الله. تحياتي لكم جميعا.